وين تلقاها اعرف باللي كاينه مصيبة. اذا شفت هذه اعرف باللي راهي كاينه حكاية، راهي كاينه كارثة. واش دار السي جنيدي؟ رفد بنته المريضة، راحوا حتى لسطيف. الامام بلغوا انه السيد الامام الخطيب هذا جمع ما قيمته 450 مليون واكثر ربما. قلت له معليش من عندك ولا من عند المحسنين ولا دبر راسك. خمسينات، 5 ملايين، 5 ملايين، 5 ملايين، وما يشتحق 20 مليون، 20 مليون غير 600 دير بها. قال لي هذه تاع الطفلة، قال لي راك تجيبها مبهدله، لا كروسه لا poussette لا حاجة. عطاه 20 مليون، قال له روح شري poussette وشري. 20 مليون تشري بها، ما يقدرش يقول لك روح شري بيهم، والله مستحيل يقول لك. قال لك من عندي هذه. صرفتها. قال لك هذه من عندي للطفله. ما تمش المبلغ هذا. هو راه يقول عطيت له 20 مليون في المكتب هديه من طرفك. والله مش من طرف هنا، من طرف المحسنين يعني. قلت لكم ال 20 مليون اصلا مع الاول تلمت من عند الناس، والسيد هذا كان حاسبها من عند الامام، عطاها له cadeau. كون الامام عنده 20 مليون تلقاه في هوا.